سوف نقوم بشرح اليوم كما المسافات بين الدعم. تعتمد المسافات بين الدعم على المسافات بين الأعمدة من العمود إلى العمود، من العمود إلى العمود. كلما كانت المسافات كبيرة يتم تكثيف الدعم، فالأفضل أن لا تقل المسافة بين دعمتين حديد عن 60 سنتي. وكلما زاد الإسبان والإسبانات بين الأعمدة والتحميل الحديد ومساحة المبنى حجم كبير، مساحة السطح، كلما زدنا خلصنا المسافات إلى أن تقل عن تصبح 50 سنتي. هذه الدعم تستمر، لا يتم فكها بعد الصف. المدة التي يتم فكها تعتمد على قانون يكون 3 في ال زائد 2. ال هذا هو طول أكبر مسافة في السطح. فإذا كانت المسافة هذا في السطح حوالي 5 متر أو 8 متر على تقريبا على هذه المسافة، فإنه سوف تكون 3 في 8 ب 24 زائد 2 26 يوم. فالأفضل أن لا تفك هذه الدعم والسطح إلا بعد 26 يوم. يعتمد على طول أكبر إسبان.